ألف سرزة وسرزة ما يعني ما ندير. هكذا حدثنا هردبشت. ماضونا يا ماضي. ماضونا يا أيها الماضي، ماضونا من ضمن ما مضى منك. صرت أكبر الأزمان، كل لحظة يمضي منك شيء، لن يتبقى شيء منك أيها الماضي. كل ما فيك ماض، حتى أنك أنت أيضا ماضي. اللحظة ثقيلة هنا، اللحظة خفيفة هناك، الحياة لحظات غير مفهومة. المزاودون حكموا ويحكمون، العالم صغير وبشع، كان جميلا عندما كان أكبر. اخترع الإنسان اللغة لحاجته إلى اللعي. قاري 10,000 كتاب وما عم بيقدر ينساهن. كذبه منه فيه، بيكذب على حاله بالأول لحتى يصدق حاله، وبعدين يبلش بالكذب على العوام. المثقفون لا يكرهون الطغاة، فقط يحسدونهم. الحزن حب في قلب الكآبة. لا أعرف ما الذي يحدث، لكنني أعرف أن هناك ما يحدث. لم يعد الحمار مسليا. شاهدت كلب جيراننا في الشارع فقلت له أهلين جار. غرباء مهذبون نبتسم لكلاب السكان الأصليين. ما زلنا في البلم، قالوا لنا أن اليونان شلفة حجر. النفر كائن متجذر مخلوع. الحمار كائن مغضوب عليه إجا فرزل عند البشر. يدلون بدلائهم في آبار الآخرين. نتذكر المكان ونتناسى الزمان. ماضونا يا أيها الماضي، نحملك على أكتافنا ونحن نمضي من زمان إلى زمان ومن مكان إلى مكان. نحلم بك ونحن ننام، نعيش فيك كل نهاراتنا، نحاول تكرار أفضل ما رأيناه فيك، نلمسك، نعانقك بشدة فتتحطم ولا تمضي يا أيها الماضي. هكذا حدثنا هردبشت. كنتوا عم تسمعوا لقمان ديركي بألف سردة وسردة عهوى راديو سوريالي.